رجعي مثل ما كنتي قاعدة بعد إذنك. كيف؟ مثل ما كنت قاعدة لما كنت مع البنت، أنا قاعد بسك عم شوفك. يا بتراقبني؟ بصراحة هو من راقب الناس ما تهمم، بس اللي مثل حكايتك لازم يتراقب مشان نعرف شو حركاته ومنين بدنا نفوت، عرفت؟ يا بس للأمانة شيء يعني شيء الواحد لازم يتعب عليه. شو شفتني عم بعمل؟ كنت قاعدة عم بتعشى. لا أنا شفت كل شيء للأمانة، عرفت شلون؟ ما شفت شيء أنت. يا من جد يعني أنا بصراحة يعني بعد ما كنت قاعد أنا بغار عم أقول له. آه هادي بغار. أنا شو بدي بالإغار؟ أنا بيهمني نفسي، كل واحد يغار. اللي بدي يتعب بدي يدفع ثمن التعب تبع ثمن الجهد اللي بدي يتعبه. فأنا بعد ما كنت مراقب البث للأمانة حسيت إنه في شيء يستحق، تستاهل. ليش ما رميت لك شي وردة أبو عشيري ولو؟ ما بدي إياك تقفشيني، عرفت شلون؟ لأنه الناس كلها بتعرفني كيف أدعم أنا. آه نيالهم الناس بيعرفوك، أنا ما بعرف كيف بتدعم. المشكلة أنت ما عم تبادري، عرفت شلون؟ يعني خليك حنينة، شوفي مع حني. كيف؟ خليكي حنونة وشوفي الحنية كيف تجي. ما أنا بدي أشوف حنية لحتى أنا أجي. هلا الحنية تبعيتنا عرفت شلون؟ بالطيب تجي، بالطيب والحنية بتاخذي اللي بدك إياه. أما تجي حنية بتطير عندكم؟ بتطير بتهدي عند الحنية، بتطير يعني بتضل طايرة، بتهدي من عش لعش. آه والله. ايه. أزعر واحد أزعر. لا لا احنا الأمانة ما نزعران، بس شوفي بقول لك أنا يعني صحيح أزعر بس مهذب. أزعر class أنت. ايه يعني عرفت شلون؟ يعني الزعرنة، في زعرنة بتيجي ثقيلة بايخة، وفي زعرنة بتيجي هيك سلسة ما أطيبها، بتستلذي فيها، شلون؟ عم تستلذ. ايه. عم تستلذي؟ شو إحساسك؟ لا أنا ما أنا بعد يا أزعر class قال هو هادي. قلت لي بدك تسألني شيء، شو بدك تسألني يعني؟ أنا بالشباب، عرفت شلون؟ فعن جد يعني للأمانة تستحقي. الواحد بصراحة لازم يجازف ويتعب، عرفتي؟ هلا شو حلاوة الفريسة والصيد؟ عرفتي؟ شلون تستلذي باللحمة بس تاكليها إذا ما كانت صيد إيدك، صح ولا لا؟ ما باكل لحمة. مثلا نصيد أرز كبي، نصيد كوساي. ما بتحبي انت مانك ما بتاكلي لحوم، خضروات انت؟ ايه vegetarian انا. مبين بصراحة، مبين ما شاء الله يعني متعوب عليك. او بالاحرى تعبانة على حالك كثير. ايه اكيد بدي اتعب على حالي. والله عن جد انت بتلعبي جيم؟ ايه طبعا. مبين والله ما شاء الله مرصوصة رص. ما شاء الله ما شاء الله. بس البلاجمك filler يعني للأمانة مبينين. بلاجمي؟ هودي اسمهم شفايف. لا هلا صاروا بلاجم. لا ما هم بلاجم، لو سمحت لا تهينهم. ما عم احكي عليهم، هدول بلاجم، براطم. براطم بقي لك على هالألفاظ. البرطم. برطم برطم شو أتراميز مكدوس يعني؟ قال هيدا برطم، قال لا هيدا لا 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 لا، الوضع تطور، الوضع خطير هيك بتخليني اطلع عن شعوري وبنزل بعدين من هذا. بعد اذن شواربك هدي علينا، هدي الوضع في عزابيه. قفاز الله عليك يا سالم، يا سالم وين روحت هذا؟ ادفع يا سالم على القفاز يا حبيبي، بدنا نحكم القفاز يا شباب، اقفزوا عليه. لا الوضع يعني شلون يا شو اسمك كلوديا؟ كلوديا انت انسانه، الله عليك يا سالم، احسنت يا سالم، عوضني، ارفع لي معنوياتي يا سالم، اخرط وحده ثانيه، اخرط وحده ثانيه يا سالم. راح يا سالم القفاز، اخرط لك 1000 تنوب، شلون؟ لانه في حساب بينات، في حساب كبير بيناتنا، شلون؟ هسه راضين يرفع لي معنوياتي، خليني احكم. سالم تعا انا بحط وحدة بيضة مثل هاي اللي حاططها على راسه هو. مو المشكلة مو بهاي يا حبيبتي، ولا بهاي ولا بأي شيء. المشكلة من جوا. الله عليك، guys الله عليك. يا هيك تحكم 2000 pure، مشان ما تقول لك pure او على ال double pure، لا قفاز فتح ولا double فتح. ايه برافو برافو. ايه احكام على قد سكورك حبيبي، ما هو اسد اللي نازل لك. تمام. ما عندك اي مشكلة. الحكم تقومي وتعدي. لا هيدا score، 20 هيدا مرة. مش على قد سكورك، هيدا score بنفذ عليه احكام صوتية. ما والله ما بمشي الحال يا عم اللول. والله وانا ما بيمشي الحال، شو مفكر نزل لك بسينة لاقوم اقوم واقعد انا؟ 2000. طيب انت ال 2000 نزلوا لك، شفتيهم شيء؟ شو؟ انت شايف شفتيهم لل 2000 نزلوا لك لحتى ما تحكي؟ انا والله نزلوا لي هلا قبل بجولة. طيب نزل 2000 واحكميني، ما بزعل. ما بنفذ هاي الاحكام، اعطيني احكام cute يا عمري. طيب نط ثلاث نطات بس. كيف يعني نط ثلاث نطات يا ابو ثبت عشيرة؟ شو عم التليفون، بيصير معك؟ ثبت التليفون. ايه ثبت لك التليفون. نط ثبتي. لك هيك يعني؟ لا استني شوي بس، عرفت شلون؟ لا قربي التليفون بس، نط بس ثلاث نطات بس، هذا ايه حكمي. نطيت نطة، بعد عندك هاي نطة. ما انا ما شفت، لا ما شفت النطة، بدك ترجع بدي اشوف طولك وانت عم تنطي. ما فيني، عندي ما في مساحة هون كتير. قولي لي باخذ لك شقة على حسابي، وين انت ساكنة؟ ايه thank you، كلك ذوق والله. هم. وحياة عينك شقة على حسابي، ما تزعلي، انت امرأة بتستاهلي، تستحقي. ما شاء الله، ما شاء الله، تبارك الرحمن. شفتي احكامي جدا بسيطة يعني، وما فيها لا لا عيب انا ما ولا بنفذ يعني اي على شيء هذا ولا ال score غير احكام يعني صوتية، عادي، بس انت عم تمشي عشان بالشارع حق هيك الدعم عادي، والله. عرفتي؟ يعني هلا اذا قوي ال score بتنفذي اقوى؟ حسب ال score يا ابو عشيرة. ها؟ انت بتنفذ احكام؟ انا ويني؟ كفو احكام. لا يا بنت الحلال، اسالي عني، انا سيد من نفذ حكم، اصعب حكم قالوا لي تنفذ قالوا لي ما بالتيك توك. صدقتهم. اصعب حكم.